السلام عليكم خواتاتي وصحاباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده وروتين جديد. لاول مره تشوف القناه ديالي كنقول لك اختي يا اكيد الى عجبك المحتوى ديال القناه كنتمنى انك تضغطي على الزر الاحمر اللي هو صابوني او اشتراك وفعل الجرس. واخواتاتي اللي معايا دائما كنقول لكم الله يخطيكم عليا. وشكرا على كل وحده خدات من وقتها وشافت الفيديو ديالي وخلت لي لايك. كنشكركم كاملين البنات وحده وحده بكم. المهم بنات اليوم فيديو جديده وروتين جديد غادي نشارك معكم هذا النهار غدوزوه معايا. هذا هو النهار الثاني اللي كانوا جوا عندي فيه ماما وخويا. المهم غادي نشارك معكم هذا النهار. البنات كان هذا هو الصباح، يعني يلاه فقت النت هنا كنوجد في الفطور. صراحه الفطور ما درتش فيه شي حاجه زعما اللي عاد غادي نطيبها، كلشي كان عندي غير جبت وسخنت. كنت صوبت البارح في الليل، صوبت هاد الكيكه كتجي زوينه ان شاء الله، غنشاركها معكم شي مره. كتجي بنينه وكتجي لذيذه. صايبتها البارح في الليل لا باش غادي نفطروا بها. المهم البنات غادي نوجد دابا الفطور وهانتوما معايا، وكنتمنى انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. ومن بعد البنات فاش فطرنا درنا دزت باش غادي نوجد الغداء. انا وماما كيف ما شفتوا هنايا راه معاونين انا وياها. كنقادو دابا في الصالات غادي نصايبوا هكا ديك الصالات ديال ديك كيقولوا ليها الجرده اللي كيجيو فيها هكا بزاف ديال سميتو اش غنقول لكم. يعني غادي ندير فيها بطاطا، غادي ندير خيزو، مطيشه. المهم كتجي متنوعه، يعني راه كنقولوا ليها الجرده. المهم لقيتوني دابا كنصاوب فيها انا وماما. المهم معاونين كل وحده شنو كدير، كل وحده شنو كتقطع. مهم خليكم معايا، يعني ما غاديش غادي نوريكم شنو درت فيها يعني في الاخر، يعني شنو درت في هاد الشلاضه هادي. غادي ندير دابا بطاطا وهاد الكورجيط قطعتهم ودرت عليهم شويه الملحه غادي نديرهم في هاد الفواره يتفوروا. هنا كنت اصلا ديجا دايره الباربه كتتفور حتى هي. صراحه هاد لا ماشين كتنفع بزاف بزاف والله العظيم. كانوا البنات سولوني عليها، كانوا جابوها في بيم الجمعه اللي فاتت. سولوني على زعما كيفاش دايره وهذه، وشكرتها ليهم لان فعلا يعني كتستحق انها تشريوها وديروا تخلوها عندكم في الدار، كتنفع بزاف. ولكن صراحه البنات
يعني بنات صحاباتي ما شدوهاش حيت ما جابوش منها بزاف، وراكم عارفين الزحام في بيم وهذا. وكنقول لكم من هنا البنات ما يبقاش فيكم الحال، ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله يجيبوها وتعاودوا تاخدوها. نرزق غير الصحه والسلامه. هنا البنات غادي ندير في الغدا البسطيله ديال الدجاج حلوه باللوز. ما شاركتش معكم لي ديتاي ديالها اللي حيت كنت اصلا شاركتها معكم في رمضان. غادي نخلي لكم الرابط ديال هاد البسطيله ديال الدجاج حلوه باللوز، غنخليها لكم في صندوق الوصف بالنسبه للبنات اللي ما شافوهاش. صراحه البنات غير جربوا هاد الطريقه، راه كتجي رائعه وكتجي بنينه بزاف، كتجي معلكه ما تشبعوش منها، كتجي خطيره في المذاق. غنخلي لكم الرابط ديال هاد الطريقه ديال هاد البسطيله ديال الدجاج. غنخليها لكم بالتفصيل في واحد المهم غنخلي لكم في صندوق الوصف حيت كنت درتها في رمضان وشاركتها معكم. المهم داكشي علاش ما شاركتش معكم لي ديتاي ديالها. دابا لقيتوني كنقاد فيها هكا وكنلمط فيها بصافي باش ندخلها ان شاء الله تطيب. بالنسبة للسلطة البنات شنو درت فيها؟ خديت هنايا المكور قطعته هكا رقيق، وقطعت معاه التفاح مربعات. صراحة الماس كيجي رائع هكا، كتجي هاد لاصالاد زوينة بزاف. تقدروا تضيفوا عليها حتى المكسرات، الزبيب، اللوز هكا تا هو تهرمشوه وتضيفوه تا هو راه كيجي رائع. وكندير معاها دانون، انا كندير معاها بيرلي ولا دانون ديال الفاني، غير اللي كان يعني ماشي المهم اللي كان فيهم كديروه، وشويه ديال السنيده صافي. وغادي نخلط العناصر كلهم مزيان. هنايا خديت ايبلي سلقته ودرت معاه المايس ودرت معاه شويه ديال الذره، وراكم عارفين شويه الملحه والبزار وهذا. وهنايا درت حتى الباربه قطعتها حتى هي فورتها وقطعتها ودرت معاه شويه الملح والبزار وزيت العود. بطاطا حتى هي فورتها ودرت معاها بصيله، شلطت معاها بصيله رقيقه ودرت معاها شويه الملحه والبزار والكمون. كذلك هذيك القرعه الخضراء. وبالنسبه للخيزو حكيته بوحديته، ومطيشه هي قطعتها هكا طريفه صغيورين، وهي والخيار صافي. دابا غادي نبدا نقاد في الطبيسيل، نبدا نقاد هكا في الخضيره. صراحه كتعجبني بحال هاد الخضره، بحال هاد السلطه كتكون هكا متنوعه، كتعجبني بزاف. كتكون هكا يعني صحيه ومتنوعه يعني، وكتاكلوا الخضر. يعني هاد الخضر نقدروا حنا ما ناكلوهمش يعني في دقه واحده. فهمتوا البنات؟ يعني الا صوبنا شي حاجه كنقدروا ما كنجمعوش فيها هاد الخضره كامله. اما في السلطه كتعجبني هاد السلطه ديال الجرده، كتجمع كاع الخضر، كتجي بنينه بزاف. المهم دابا غادي نقادها في الطبيسيل صافي باش غادي نتغداو ان شاء الله.
وهنا البنات اخر حاجه غادي نشاركها معكم في هذا الفيديو هذا، اللي هما بعض المشتريات اللي كانت شرات ليا ماما فاش كان في هذه الوقيته ديال الكونفينمون، حيت ما كنتش كنخرج وهذا راكم عارفين. وهي مسكينه يعني اي حاجه كانت كتعجبني كنقول لها ماما راه عجباتني هذه، وكتمشي كتاخذها ليا حيت هي كانت كتخرج. ايوا البنات وصيت على شحال من حاجه وخداتها ليا. ايوا ملي جات دابا جابت ليا معاها هذا الشيء. هادشي اللي خدات ليا. المهم البنات غادي نشارك معكم ان شاء الله المشتريات هادو كلهم من بيم. كلهم هادو من بيم كانوا كيجيبوهم راكم عارفين في دوك العروض ديال نهار الجمعه. صراحه يعني بيم كيجيب هكا تويشيات كيكونوا زوينين صراحه، وكيكونوا الازمنه ديالهم مناسبين. وكيف ما كنقول دائما يعني بيم انتي وزهرك تقدري تعجبك واحد الحاجه وتمشي ليها الجمعه وما تشديهاش، وتقدري تمشي وتلقايها راكم عارفين ما كيجيبوش الكميه كبيره. وبنادم يعني كيكون زحام وراكم عارفين. خصوصا حنا في اليوسفيه عندنا غير بيم واحد، يعني ما عندناش بيمات بزاف، عندنا غير واحد في المدينه اللي كنسكن فيها. اما في خريبكه كاينين بيمات تبارك الله كاينين بزاف. ايوا البنات المهم اول حاجه غادي نشارك معكم هي هادوك العماير كيجيو هكا ثلاثه. كتجي فيها جوج كبارين ووحده هكا صغيره. صراحه هادو تما كانوا عاجبيني وكيجيو هكا زوينين. انا نجبدهم دابا نوريهم لكم كيفاش كيجيو صراحه زوينين. وكتجي فيهم هاد الغلاقه هكا من الفوق وكيكونوا عندهم واحد الرجيلات من التحت. هانتوما انا غادي نقربهم لكم وتشوفوهم كيفاش كيجيو. وبالنسبه للزواقه البنات شوفوا كيفاش دايره الزواقه. انا قلت ان شاء الله غادي نديرهم في داك واحد البلاطو عندي ثوانيت واخداه من بيم. بحال المرايه وجاي هكا اوفال. غادي نديرهم ان شاء الله فيه ونحطهم هكا تحطوهم فوق الكوان في الصالون ولا هكا فوق لا طابل ولا مهم. كيعطيو واحد المنظر صراحه هكا اللي زوين. صراحه كانوا كيجيبوا فيهم يعني كل مره شنو مره كيجيبوا بحال هاد الشكل، مره كيكون مختلف في الشكل فهمتوا. يعني كل مره كيجيبوا هكا الشكيلات مختلفين. وجابت لي حتى هاد اللعيبات ديال الشمع. صراحه هما زوينين. كانوا جابوهم فيهم الدوغي وجابوا فيهم النواغ. كانت ماما خدات الدوغي، خدات هاد اللون هذا هو اللي خدات. وانا ما جابتش ليا هذا، جابت ليا الكحل. يعني قالت لي اش من لون بغيتي، قلت انا ماشي مشكل اللي جبتي ليا ماشي مشكل غير اللي لقيتي. ساعه لقات غير هذاك الكحل والدوغي صافي، وقلت لا انا جيبي ليا الكحل. هما البنات كيجيو بحال هكا وكيجيو معاهم دوك الكويسات ديالهم كديروهم هكا لداخل فيهم الكويسات ديالهم ديال الزاج. انا غنجبدهم لكم. كيف ما شفتوا البنات كيجيو فيهم ثلاثه الكويسات بحال هكا وكديروا فيهم دوك الشميعات من الداخل ديالهم كيعطيو هكا منظر زوين. كيف ما قلت لكم راه كانوا فيهم جوج ديال الالوان. هانتوما شوفوا شوفوا الكاس كيفاش داير. قربته لكم هكا باش تشوفوه. وهنا البنات كانت خدات لي حتى هاد لي مول هكا ديال هادو اللي ديال الكراطان اللي كيجيو هكا فرديين صغيورين، يعني كيجي كل واحد هكا ديالو. كانت خدات لي سوا منهم شي زوج. بالنسبه للاسمنه البنات هادوك الفنيق كانوا دايرين 200 درهم 199 درهم. هادوك ديال الشمع كانوا دايرين 100 درهم. هادو ديال سميتو. المهم هاد الشبيكه البنات حتى هي شفتوا هذه ديال الخبز، ديروا فيها الخبز ولا الديسير. حتى هي انوكس زوينه، كانت دايره باقي ما عرفتش واش 50 ولا 60 ولا ما عقلت البنات. وهادوك ديال الشمع، هادوك ديال الكراتان كانوا دايرين شي 15 درهم الواحد.
وهاد لابواط هادي البنات هادي بغيتها للادم على حساب لي جوي ديالو زوينه هكا، يبقى يدير فيها لي جوي ديالو هكا وكتغطى، وحتى الديكور ديالها زوين. صافي البنات، المهم كان هادو هما المشتريات. بقات واحد الحاجه اللي هي هاد العلاقه هادي ديال الحوايج اللي صراحه كانت عجباني انا من شحال هادي كتجي بحال هكا. شوفوا البنات، كتجي بحال هكا، كتجي كتدفع كتجر، كتعلقوا فيها حويجاتكم وكتبقى هكا كتجر وكتجي واقفه. صراحه البنات كانت عجباني من شحال هذا. ايوا وسهل الله وجابوها في بيم وخدتها ليا ماما. المهم البنات كانوا هادو هما المشتريات اللي كنت خديت، كنتمنى انهم يعجبوكم. بالنسبه حكا البنات لهذيك ديال الالعاب واقيلا دايرين شي 50 يمكن. وبالنسبه لهاد العلاقه يمكن البنات كان الثمن ديالها شي 150 وشي حاجه. المهم ما عرفتش بالضبط. اللي بغات تسول على شي حاجه تخلي ليا كومونتير وغادي نتاكد لكم من الثمن ديال كل حاجه. يعني اللي بغات تسول على شي حاجه البنات تسولوني وغادي نتاكد لكم من الثمن. المهم البنات كنتمنى الفيديو ان تعجبكم، كنتمنى تكونوا دوزتوه معايا وقيته زوينه. وصراحه ما شاركتش معكم النهار كله، يعني ما درت فيه، شاركت معكم غير الفطور والغدا وهاد المشتريات هادو. تسنوني فيديو جديده اللي غادي ان شاء الله غادي نكون فيها في دارنا، حيت غادي نمشي معاهم ان شاء الله. المهم بنات نخليكم دابا ونقول لكم ان شاء الله بسلامه عليكم الى فيديو قادم.